هيا لنقضي بالوصال زمانا هيا لنقضي بالوصال زمانا ونضيف بالغرام بيانا ونشم وردا قد سقته جفوننا عصيان دمع فاستغل جمانا بعد المنية بالمنى أحيانا فعلاج مرضى الحب وصل حبيبنا وعلاجنا في الرضا وشفانا الله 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 علاج مرضى الحب وصل حبيبنا وعلاجنا الرضا وشفانا وشعار أهل العشق في النفوس وشعارنا في الحب تفك دمانا تقضي الحياة نعيش غرا في الهوى والحب يقضي أن نموت هوانا لا تعجبوا من در دمعي إن غدا يوما نوى لفراقكم برجانا لا تعجبوا لا تعجبوا من در ثنائي غزا يوما نوى لفراقكم مرجانا فإذا علينا
وهكذا دين المحبة في الغرام حتى أنا يا قلب لا تحزن ولن بمسرتنا هذا الحبيب إلى الوصال دعانا يا قلب لا تحزن ولن بمسرة هذا الحبيب إلى الوصال دعانا رؤوس العدا بالمهند ارتحالي لها والعصوة زياد مجدى ارتحالي لها يا عيوني يا سيدي يا با أحمد رؤوس العدا بالمهند ارتحالي لها والعصوة زياد مجدى انت حالي لها ايامنا بك تحلت وانت حالي لها يا عيوني عنا وغود الحكم يمنعك صاحبها وعداك صار النية والحسب صاحبها يا عوني وعداك صار النية والحسب صاحبها من يطأها ولتصاحبها حياة الرئاسة حلت لك وانت حالي لها يا عيوني يا سيدي ام العلا من يطأها ونتصاحبها بالعلا من يطأها ونتصاحبها حيث الرئاسة خلت لك وانت حالي لنا يا نظر عيني يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا